طفل سوري عبقري عنده 6 سنوات بس، وبدون مدرسين ولا مدربين بيحل مسائل معقدة، بيفهم لغة البرمجة، وبيعزف أي لحن يسمعه بس. Hello, my name is Sari Azam. I am 6 years old. I am a genius child. I love mathematics, music, and all the sciences. ايه طبعا هلا هو كله تعليم ذاتي ساري، يعني احنا بالبيت ما بنعلمه شيء، ما حدا بيعلمه شيء، كله تعليم ذاتي لحاله بيتعلم. ساري مصاب بالتوحد، بس الأطباء أكدوا إنه حالة نادرة لما اكتشفوا إنه معدل ذكائه في مستوى 25 طفل بس في العالم. ايه شو قال عنه دكتور الجامعة؟ قلتيلي؟ قال انه ما شاء الله اللي عم يعملوا ساري، اللي عم يكتبوا انه عم يدرسوا هو لطلاب سنة أولى جامعة وسنة رابعة وسنة خامسة. أم ساري لما سجلته في مدرسة افتراضية ما اتقبلش في الصف الأول. ايه فعملوا له سبر، قالوا إذا ابتدائي ما في صف أول، هو لازم صف أول دغري، قالوا إنه صف رابع. إيه بس هو فعليا عم ياخذ صف ثامن وتاسع. مبدع في كل حاجة بالنسبة لطفل في سنة. حتى الموسيقى ممكن تحط له مقطوعة، ممكن تحط له ماشي، تحط له مقطوعة موسيقية يسمعها من أول مرة بيرجع بيطبق لك إياها. هاي قصة تستاهل الشاركها.